ايوه لسه ما ولعش، لسه هيولع عليك اهو، لسه بادئين فيه. الرجاله لسه ما عملتش حاجه. بس يا ابن الهبل. عارف تقول ايه؟ اشهد ان لسه يا عم. شغال هناك اهو. عند اطلانتس بدأوا يا سيدي، عند اطلانتس بقى يجيبونا بقى. بدأوا ايه؟ ما هم بادئين من ساعتها. لا بس مش جايبه انت؟ زي ده كده؟ زي ده؟ هو هيطلع هنا تاني دلوقتي، بس بديله فرصة الأول. لا بديله فرصة الأول. شوف انا عملت ايه. تعالى، ده اللي بتقف خالص عليهم.